السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم غادي نهضر فيه على الناس اللي مشات لهم لاشين ديالهم يوتيوب. انا وحده من هاد الناس، حتى انا مشات لي لاشين ديالي يلا حليتها، وكنتفاجئ انها ديزاكتيفات لي فيديو ما بقيتش كنلقاهم. دونك انا ما كانش في بالي ندير هاد لو جونغ ديال الفيديو في لاشين ديالي، مي دابا منين تحطيت في هاد الموقف حتى انا وقع لي نفس المشكل، والحمد لله رجعت القناه ديالي. فقلت علاش لا ما نشاركش حتى انا الطريقه اللي درت مع الناس باش يستافدوا، واللي وقع له حتى هو نفس المشكل يقدر يشوف الفيديو ويقدر يعاونو انه يرجع القناه ديالو. دونك الوغ قبل ما نوريكم الطريقه اللي خدمت اللي درت، غادي نوريكم لي زيميل اللي توصلت بهم منين مشات ليا لاشين ديالي. منين مشيت نقلب فيها ما لقيتهاش، ومنين قلبت على لي فيديو حتى هما ما لقيتهمش. ابري شفت لا بواط ميل ديالي، لقيت راسي واصليني جوج ديال لي زيميل، واحد من عند جوجل والثاني من عند يوتيوب. الو غادي نبدا بهذا ديال جوجل، مي قبل ما نبدا به غنوريكم لادريس ميل ديالي ديال لاشين ديالي. هي soin.prenez@gmail.com، هذه هي لادريس ميل ديال لاشين ديالي. دونك الميل الاول اللي وصلني كاتب لي فيه votre compte Google est désactivé. Le compte Google soin.prenez@gmail.com a été désactivé car il semblait être utilisé d'une manière ne respectant pas les règles de Google. tout simplement كاتب لي بلي الكونت ديالي ديزاكتيفا حيت ما كيتوافقش مع لي ريغل، القواعد اللي حطاها جوجل. دونك مهم جوست ابري من بعد تقريبا بشي ساعه د المكانه وصلني ان اوتر ميل من عند يوتيوب، هو هذا. الوغ الاخر وصلني مع 10:15، وهذا نفس النهار لو 20 فيفري مع 11:15، تقريبا ساعه ديال الفرق بيناتهم. هنا كتب لي فوتر كونت يوتيوب والسميه ديال لاشين ديالي اللي هي prenez soin. Voilà, votre compte YouTube Prenez Soin a été suspendu suite à des manquements graves ou répétés au règlement de la communauté disponible à l'adresse suivante. دونك قالوا لي بلي الكونت يوتيوب ديالي حتى هو ديزاكتيفا، ولتحت كاع تيكتب لك pour faire appel à la suspension veuillez soumettre ce formulaire. يعني الا بغيتي دير محاوله ديال استرجاع فتقدر تعمر هذا الفورمولير هذا. الوغ هذه هي الطريقه اللي انا درت، ولكن قبل ما نهضر على الطريقه ونوريكم شنو كنكتبوا، بغيت نقول لكم باللي قبل ما ديروها خاصكم تكونوا عارفين، وبيان سور كل واحد عارف لاشين ديالو، باللي المحتوى د لاشين ديالك ما خصوش يكون مخالف للقوانين ديال يوتيوب. اللي هاد القوانين هادو نورمالمون منين تنكونوا كنكرييو لاشين ولا لو كونت ديالنا، فهي اول حاجه فاش كيتافيشي لنا واحد المهم مجموعه ديال القواعد اولا البنود، وحنا في التحت كاع كنديروا اكسبتي. فلا بلوبار الناس ما تيقراوش هذاك الشيء، فتنديروا اكسبتي وكندوزوا ليطاب اللي موراها غير باش نسربيو راسنا. مي هادوك لي زيتاب مهمين بزاف، كاينين شي حوايج الناس ما تيكونوش عارفينهم، ما تيديروهمش عن قصد ولكن ما تيكونوش عارفينهم. وبسببهم كيديو يوتيوب كتدي لك لاشين ديالك. الوغ منهم غنذكر لي بلو فريكون. عندك بالنسبه للموسيقى، الموسيقى كاين اللي كيشد الموسيقى كيف ما كانت وكيحطها في الفيديو ديالو، اور كو هذوك لي ميوزيك ولا لي شونسون كيكونوا عندهم دي دروا دوتور، يعني الناس ديالهم تيكونوا مسجلينهم بسميتهم ومخلصين عليهم وعندهم لي ليسونس ديالهم. فانت ما عندكش الحق ك كاوتيليزاتور تهز هذيك لا شونسون ولا هذيك لا ميوزيك وتحطها عندك شي فيديو وتقطع منها وتنقص منها وتحطها وتستعملها. هذه حاجه ما كنكونوش عارفينها حنايا، يعني الواحد الا ما قراهاش في دوك لي كونديسيون ما غيكونش عارفها. يعني الموسيقى الا بغينا نخدموها خاصها تكون ليبر، يعني ما عندهاش لي دروا دوتور، وكاينين بزاف. هذا موضوع اخر نقدر نحط لكم في فيديو اخر ان شاء الله لي زعما لي ميوزيك لي ليبر ولا منين نقدروا نجيبوهم. دايوغ كاينين ديال يوتيوب نيت اللي كيبروبوزيو علينا. حاجه اخرى مثلا ما تكونوش مخدمين بزاف ديال لي كونط بيرسونيل جوجل، باش بحال مثلا تدخلوا من قناه لقناه وتديروا لي جيم غير بيناتهم وهما كلهم ديالك، فحتى هاد القضيه تيكونوا هما عارفينها. ما تكونوش حاطين دي ليا في القناه ديالكم اللي كي سون دي سبام ولا اللي فيهم دي فيروس ولا دي مالوير، ولا اللي كيديو مثلا لي كونط للناس الماليهم ولا شي حاجه بحال هكا. ما يكونش لو كونتوني فيه هارسيلمون، ما يكونش فيه سبان، ما تكونش فيه صور شنيعه، ما يكونش فيه استغلال للاطفال.
ما يكونش السين ديالك مثلا اولا استغلال، يعني شي حاجه اللي ما خصهاش تشاف من عند واحد الفئه معينه. دونك خاص لاشين ديالك تكون نقيه. الا كنتي متاكد من هادشي كله، كنتي عارف راسك شنو حاط في لاشين ديالك، وكنتي متاكد انهم غير ظلموك اولا غلطوا، فكتصيفط هذا الفورمولير وان شاء الله باذن الله غادي ترجع لك لاشين ديالك. دونك ندوزو للفورمولير، غادي نكليكي هنا غيتحل ليا. الوغ هنايا فوتر نون كومبلي كنحطو السميه والكنيه ديالنا. هنايا l'adresse mail que vous utilisez pour vous connecter à votre chaîne YouTube. L'adresse mail ديالكم ديال la chaîne هي هذه انا ديالي، donc soin.prenez@gmail.com. l'adresse mail à laquelle nous pouvons vous contacter كتوليو تحطوا نفس l'adresse، اولا الا بغيتو ديروا une autre adresse من الاحسن ديروا لا ميم. واليو ار ال ديال لاشين ديالكم، فهنايا كتحطوا يعني بحال مثلا هاد لاباج ها هو اليو ار ال ديالها، كتمشيو لاباغ دادريس وكتكوبيو هاد اليو ار ال هذا ديال هاد لاباج. مي هما كيهضروا لكم على ديال لاشين ديالكم، يعني خاص يكون ديجا عندكم نتوما منين تتحلوا لاشين، راه نورمالمون تيعطيوكم اليو ار ال تيكون عندكم، خصكم تسجلوه. ولا من بعد الا لقيتو راسكم ما عارفينوش، فتقدروا تشوفوا شي حد بارطاجيتيو معاه شي فيديو ولا لاشين ديالكم، وتمشيو تشوفوا الميساج اللي صيفطتوا له وتاخذوا منه داك لو ليان. ولتحت كاع هنا فين غتكتبوا شنو باغيين تقولوا ليهم. الاحسن ما تكونش داك ما دل وما قل ودل، من الاحسن تكتبوا ان تكست بيان ديتايي باللي داكشي ديالكم راه نتوما اللي درتوه وتعبتوا عليه وخدمتوا عليه، ولي ديتاي ديالو، حتى الفيديو انا اللي صورته، الموسيقى الى ليبر دو دروا، اولا ها منين جبتها، اولا مثلا جو سي با، ولا ما مستعملاهاش كاع والمونتاج انا اللي درتو ايتترا. المهم كتعطيو يعني كتحاولوا تبرروا انهم ما عندهمش الحق يحيدوا لكم لاشين ديالكم، وكتقولوا لهم واش ممكن ترجعوا لنا لاشين ديالنا وسميتو فوالا، واش ممكن ترجعوا لنا لاشين ديالنا، ولا بغيتو تعرفوا الاسباب الحقيقيه ولا المباشره اللي حذفوا لكم عليها لاشين ايتترا. المهم كتحاولوا تكتبوا ان تكست صافي وكديروا انفويي. الوغ انا من بعد ما عمرت الفورمولير وصيفطته، جوست ابري كتوصلوا بواحد الميل عاوتاني من عندهم كيقولوا لكم راه وصلهم واحد نوتيفيكاسيون من عندكم، وغادي يديروا لها ان تريتمون وغيردوا عليكم. فوالا انا صيفطتها، يعني قلت لك شفتوا ال11 وربع تحيدت لي لاشين، موراها بشويه صيفط انا الماي، صيفط الفورمولير، وموراها مع 12 جاوبوني قالوا لي nous avons reçu votre contestation de suspension de compte, nous vous contacterons dès que possible. يعني توصلوا بالطلب ديالي وغادي يردوا عليا من بعد. الوغ في العشيه دونك ما بين 12 حتى ل5 وربع هنا فين ردوا عليا، 5 وربع ردوا عليا كتبوا لي nous avons réexaminé votre compte et avons conclu qu'il respecte les conditions d'utilisation. Nous avons donc levé sa suspension. donc عرفوا بلي الكونت ديالي سليم ما فيهش مشاكل، كيحترم لي كونديسيون ديالهم ديال الاستعمال، و باللي راهم ردوه ليا. وهنا لتحت كيعطيوكم واحد لو لين باش الا كنتي نسيتي المود باس ديالك كيعاودوا يغينيسياليزيوه لك. وفوالا رجعوا لي الكونت ديالي من بعد حتى جوجل صيفطوا لي هاد لو كونت ا بيان ايتي ريكوبيري. دونك رجعت لو كونت ديالي جوجل اي يوتيوب و وفوالا هادشي اللي كان. دونك كيف ما قلت لكم الطريقه كاينين بعد لي شين اللي كاتبين باللي طريقه ناجحه 100%. انا كنقول لكم باللي ماشي 100%، حيت شفت شحال لي كومونتير ديال الناس اللي ما صلحت ليهمش هاد الطريقه، فربما فعلا تكونوا درتوا شي حاجه غلطتوا فيها وانتم ما رادينش ليها البال، فما غاديش يرجعوها لكم. مي كوميم حاولوا، وخير رجعوا لكم باللي ما يقدروش يردوها لكم عاودوا صيفطوا اون اوتر دوموند. مهم ديما صيفطوا دوموند وتسناو الرد، لان ملي كتصيفطوا جوج متتابعين قبل ما يردوا عليكم كيصيفطوا لكم ايميل اوتوماتيك تيقول لكم بلي ما عندكش الحق تصيفط جوج ديال لي زيميل اليوتيوب، وباللي ديجا مصيفط واحد لا دوموند وخصك تسنى انهم يردوا عليك. دونك ما تعقش، واخا يردوا عليك الا قالوا لك لا عاود صيفط وعاود صيفط حتى تفقد الامل في مره. وسينو انا كيف ما شفتوا من الدقه الاولى رجعوها لي. يعني انا كنت صادقه معكم في الفيديو، قلت لكم شنو كاين، كنتمنى انكم انكم تجربوا هذه الطريقه، وانكم يعني تقدروا ترجعوا لاشين ديالكم، لان فريمون كتحس بالاحباط فاش كيمشي لك التعب ديالك والخدمه اللي خدمتي عليها، سورتو الناس اللي عندهم لاشين عامره بلي فيديو لي زابوني ايتترا صعيب انكم ترجعوهم. وهادشي اللي كاين، كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. الا عندكم تساؤلات ولا
ولا شي طلبات ولا اي حاجه، تقدروا تخليو لي كومونتير، ديروا لي لايك لا فيديو الا عجباتكم، وما تنساوش تشتركوا معايا. انا القناه ديالي يلا باديه، يلا عندي دو فيديو، باقي 35 مشاهده، 17 مشاهده، عندي كيلكو زابوني. دونك كنتمنى انكم تشتركوا في القناه، وشكرا للمتابعه، وكنعطيكم رونديفو في اون فيديو مقبله ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم، باي باي.